قضاء الإله لا يغيره سحر ساحر، قدر الله لا يبدله شيطان ولا ساحر، قدر الله لن يغيره ولو اجتمع من على الأرض أجمعين، جنا وإنسا ودوابا وملائكة وشياطين. قضاء الله وقدره لا يغيره أحد. حكم الله فوق كل شيء، قدر الله فوق كل شيء، وحكم الرب العظيم فوق كل شيء. ولا يحصل في الكون شيء إلا بإذنه، لا يتغير شيء إلا بأمره ومشيئته. الذرات تتحرك في هذا الكون بعلمه، تمطر السماء بإذنه ومشيئته، تغيب الشمس وتشرق بأمره وإذنه ومشيئته، تنبت الأرض الزرع والنبات بأمره وإذنه ومشيئته. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا رب إلا الله، ولا عظيم إلا الله، والحكم حكم الله، والمشيئة مشيئة الله، والقدر قدر الله. ومن كان مع الله فاز، ومن كان مع الشيطان أو غير الإله أي مخلوق ضل سعيه، خسر في الدنيا والآخرة. إليكم أجمعين، كيفما كنتم كما قلنا كبارا أو صغارا، ملوكا سلاطين أسيادا، إناثا ذكورا جنا، مردة عفاريتا ختام أسحارا، ساحرين يهودا يهودا نصارى مجوسا عباد شيطان، كلام الله فوقكم، مهزومون بإذن ربي في الدنيا قبل الآخرة. لا إله إلا الله. توبوا إلى الله. آيات الله سبحانه وتعالى لمستموها وسمعتموها ورأيتموها واستشعرتموها، ففي جلوسكم على هذه الكراسي وذاك القرآن الذي يتلى على مسامعكم سمكرة وأشياء، وتلك المواعظ التي توعظون بها هي آيات من الله جل وعلا لكم. نحن لا نستعين لا بخدام ولا بجنود ولا بأتباع ولا بأعوان، ليس لنا طلاسم ولا كتب ولا حجب، نستعين بالله الذي لا نراه ولم نرى شكله، آمنا بشيء غيبي فأثبت لنا حقيقة وجوده. القرآن الذي يقرأ عليكم يعذبكم، ليس له كطلاسمكم وجداولكم وكتبكم وحجبكم. الله سبحانه وتعالى لا يريد لنا النار، الله لم يخلقنا معشر الجن والإنس ليدخلنا إلى النار، الله لم يخلقنا معاشر الجن والإنس ليحرقنا بالنار. الله سبحانه وتعالى رحمته سبقت عذابه، آياته العظيمة فيها تخويف ووعيد، ولكن دائما رحمته سبقت عذابه. ومن أسماء الله الحسنى، وفي أول سورة في القرآن نقرأها دائما ونبدأ بها دائما صلاتنا، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم لأنه رحيم. أليس لكم قلوب؟ سبحان الله العظيم، ألا تحسوا ألا تشعروا، ألم تدركوا بعد أن الشيطان يسعى بالليل والنهار ليضلكم ضلالا عظيما، ضلالا بعيدا، ضلالا طويلا؟ توبوا إلى الله، نصر بتوبتكم ولا نصر بعذابكم، نصر بهدايتكم ولا نصر بكفركم. توبوا إلى الله، أسلموا لله تسلموا. من تاب أفلح ونجا، من رق قلبه وسالت دمعته ندما على ما فعل، غفر الله كل ما مضى والتوبة تجب ما مضى. اللهم يا ربي إن كنت تعلم أنهم إليك عائدون تائبون راجعون فعجل بتوبتهم، ولين قلوبهم وزرع الإيمان في صدورهم، فاجعله بذرة تنمو يوما بعد يوم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا عظيم الجاه هذا المن والفضل والجود والكرم، اللهم يا مقلب القلوب قلب قلوبهم من الكفر إلى الإيمان،
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يقلب قلوبكم من السواد إلى البياض، من الظلمة إلى النور، من المعصية إلى الطاعة، من الكفر إلى الإيمان، من الضلال إلى الهداية. آمين آمين آمين. اللهم عجل بهدايتهم وتوبتهم، اللهم يا ربي أنير بصيرتهم وأزل الغشاوة من قلوبهم، بصرهم بالحق الذي ليس بعده إلا الضلال. اللهم من إذا أردت شيئا فإنما تقول له كن فيكون، قل لهدايته كن فيكون، قل لإسلامه كن فيكون، اقبلهم عندك من العائدين، من التائبين، من المذعنين، من الراجعين يا رب العالمين، اغفر لهم كل ما مضى. آمين آمين. ربنا نعم المولى ونعم النصير. اللهم رب الناس أديب البائس شفاء الشافي شفاء الشافي شفاء الغافل سقما، ولا بقي داء ولا ضر ولا عين ولا سحر ولا حسد ولا علم.